السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيفتم؟ لاباس بخير؟ عواشركم مبروكه، يدخل عليكم رمضان بالصحه والهنا وبالعافيه ان شاء الله. انا جديده معكم في القناه، كنتمنى منكم تدعموني وتشوفوا لي فيديوز ديالي مستقبلا ان شاء الله. هذا الفيديو ديالي الاولي كنتمنى يلقى الاعجاب ديالكم. غنقدم لكم واحد الطبق سهل جدا على حسب الناس اللي بغاو الطبق يكون صحي، يعني لعشاء صحي في رمضان. سهل جدا، بقاو معايا تشوفوا الطريقه. اول حاجه خوتي نبدا معكم المقادير. عندنا هاد الابلي، هذا لو بلي غورمون معروف، يعني معروف، كاين كيديروا به لي صالاد، كاين اللي كيديروا بزاف ديال الوصفات. ان شاء الله من بعد نقدم لكم بزاف ديال فيديو على بزاف ديال الوصفات يمكن تعدلوا المغاربه بهذا لو بلي هذا. عندنا هنا الخضار، عندنا واحد القرعه مقطعه، واحد الجعده الخيزو خيزو مقطعه. عندنا هنا طوماط سوريز، واحد شويه طوماط سوريز مقطعه على جوج، واحد الفلفله مشلضه، واحد شويه ديال الكرومب، شويه ديال الجلبانه خضراء. عندنا هنا زيت الزيتون، غنحتاجو زيت الزيتون. عندنا شويه ديال القزبر والمعدنوس، عندنا واحد البصله مشلضه، عندنا واحد السنه ديال الثومه، هاد شويه ديال القمرون غير للتنسيم فقط. اللي ما بغاش القمرون يقدر يدير شويه شرائح الدجاج، يقدر يدير بزاف يعني ديال الحاجات، يقدر يدير شويه ديال الكفته مكوره معاه، يعني غير اضافه المذاق مغاير وصافي. عندنا هنا شويه ديال الملح، شويه ديال الابزار، شويه ديال الخرقوم، واحد المعلقه ديال الصلصه ديال الحك عيشه. صراحه اخوتي هاد الوصفه غتعجبكم بزاف ان شاء الله، وغادي تجربوها وغادي تبلاو بها، خصوصا دابا في رمضان. يعني الافكار كيتسالاو، يعني والواحد كيبغي ياكل شويه صحي، بما اننا كنقيلوا نهار كامل صايمين والجسم ديالنا باش يتنقى من السموم. كنفضلوا من الاحسن ناكلوا شي حاجه صحيه بالليل، يعني نبعدوا شويه من المعجنات والحاجات الدسمه. نتوما كتعرفوا، خصوصا اللي كتبغي تنقص الوزن، حتى هي هاد الوصفه هذه صالحه لها بزاف. وحتى الوليدات الصغار، يعني بالنسبه للعام الفوق يقدر كتعجبهم بزاف. بعدا انا ولدي كتعجبه بزاف هاد الوصفه، وبما انه ما كيعجبوش الخضر ياكلهم يعني في السوبا ولا في شي اكله اخرى، كنحاول ندخل بزاف الانواع ديال الخضر مع هاد الابلي. ماشي ضروري هاد الانواع نيتهم، تقدر تدخلوا اي نوع ديال الخضره بغيتو، ولكن انا كنفضل هاد النوع هادو من الاحسن. يعني جربتهم وكيجيو لذاذ بزاف، وفيهم لي فيتامين بزاف نتوما عارفين، ومع حسب زيت الزيتون يعني كيعطي واحد النكهه رائعه. بقاو معايا تشوفوا الطريقه. اول حاجه خوتي كنضيفوا شويه ديال زيت الزيتون، والحاجه غادي نشحروا البصله والثومه على نار مهيله باش ما كتحرقيكمش. من بعد اخوتي كنزيدوا لي طوماط سوريز. نتوما كتعرفوا لي طوماط سوريز كيجيو لذاذ، انا كنفضل ديما نطيب بهم الاغلبيه ديال الوصفات، احسن يعني من لي طوماط العاديه، خصوصا لي بات. من بعد نوريكم واحد الطريقه ديال لي بات زوينه بزاف على الطريقه الايطاليه، غتعجبكم بزاف ان شاء الله. من بعد ما خوتي هانتوما كتشوفوا لي طوماط سوريز بدات يعني بحال اللي كتعسل، بحال اللي كتذوب شويه. دونك دابا كنزيدوا الخضر ديالنا كامله، كنخلطوا كلشي مع بعضياتو. كنضيفوا شويه ديال هاد يعني البهارات اللي قلت لكم قبيله، كنضيفوهم كلشي، نخلطوا شويه. كنزيدوا الليتر ديال الماء وكنخليهم يطيبوا على نار مهيله، ماشي مهيله يعني متوسطه، ويعني حتى كيطيبوا نص طياب. ملي كيطيبوا نص طياب ديك الساعه كنزيدوا لهم الابلي ديالنا. نتوما كتعرفوا الخضر يعني كيديو شويه الوقت على ديك الابلي 20 مينوت كيكون طايب.
دونك غنزبقوا الخضر من الاولين يطيبوا ويشربوا شويه الماء، عاد ديك الساعه كنزيدوا الابلي. بقاو معنا باش تكملوا على الطريقه. دونك اخوتي نشوفوا لي ليغوم ديالنا واش طابوا ولا مازال. دونك تقريبا نص طياب كما قلت لكم. دونك دابا غادي نزيدوا معاهم الابلي باش هو هذاك يعني 20 مينوت ديال الابلي مع لي ليغوم صافي غادي يكونوا هما هذوك باش تشرب شويه ديال المرقه. دونك انا بالنسبه كندير واحد الكاس واحد الفرد، يعني ما تشوفوش هاد الكميه هذه صغيره غادي تسكاو وغادي تزاد. نتوما اول مره يعني ديروها شويه حتى تشوفوا يعني لقات اقبال من طرف الافراد الاسره ديالكم والوليدات ديالكم، ديك ساعتك تبقاو تزيدوا معاهم. وإلا كنتوا غادي ترافقوها مع شي طبق اخر من الاحسن ديروا شويه، ولا ما كنتوش غادي ترافقوها مع طبق اخر يعني نتوما عينكم ميزانكم، نتوما كتعرفوا يعني هي ماشي بحال الرز ولكن كتزيد سكا شويه على الرز. دونك اخوتي من بعد ما ضفت الابلي ديالنا غادي نزيد واحد 2 كيسان كبار تقريبا ديال الماء، وغادي نخلط كلشي حتى يندمجوا جميع المكونات مع بعضياتها. الوصفه ديالنا تقريبا جاهزه، بقى غير شويه ديال القمرون. هذوك نتوما كتعرفوا القمرون يعني ما كياخذوش بزاف ديال الوقت في الطياب، نورمالمون 3 ولا 5 مينوت حتى يقربوا يعني يطيبوا. داك الساعه غادي نضيف لهم داك القمرون غير باش ينسم شويه الاكله ديالنا ان شاء الله، وبقاو معايا. بالنسبه اخوتي اللي عنده تساؤل ولا عنده اي تعليق على اي حاجه مرحبا يخليه ليا في التعليقات راني نجاوبه، وكنتمنى منكم تردوا عليا يعني كيفاش جاكم. انا معكم اخوتي، هو من بعد ما شحت منه مزيان وطاب حتى لي ليغوم ديالنا كنضيفوا شويه د القمون على حسب التنسيم كما قلت لكم، كيزيد يعطي واحد اللذه رائعه رائعه اخوتي. عرفتي ما واحد الريحه ما نقولكمش كي دايره. دونك صافي كنخلي واحد 3 دقائق لما حسب يطيب داك القمرون. كما كتعرفوا القمرون دغيا كيطيب كما قلت لكم، وصافي كنغطيوها شويه وصافي. خواتي ها هو الطبق ديالنا هو وجد. كنتمنى تقبلوا عليا، واللي باقي جديد معايا يتابونا في القناه ويدير ليا جيم ولا جات على خاطرو. كنتمنى الطبق ديالنا ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا بزاف على التتبع. كنتمنى منكم اخوتي تشجعوني، كما قلت لكم انا مازال جديده في اليوتيوب، مازال ان شاء الله الجديد، مازال نقدم لكم بزاف ديال الوصفات ساهلين لواحد الدرجه اللي ما تخيلوش وما كياخذوش بزاف ديال الوقت، خصوصا الامهات اللي عندهم اطفال يعني ما كيبقى لهمش الوقت. يعني انا مجربه حتى انا عندي وليد صغير وما كيبقى ليش يعني الوقت باش يعني نطيب شي حاجه اللي فيها بزاف ديال الشقه، غير ساعه. وكما دابا قلت لكم مع الصيام ورمضان الواحد يعني ما يحاول يعني ما يمشيلوش يعني النهار كامل غير في الكوزينه في الطياب طياب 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 طياب. يعني رمضان نحاولوا ما امكن نديروا فيه العبادات ونتقربوا فيه من الله اكثر، قراءه القران والصلاه والسنن، وان شاء الله خوتي ينالوا الاعجاب ديالكم لي فيديوز ديالي ملي نقدم لكم. وشكرا بزاف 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 بزاف.